زينب طبت على حسين تمشي وتعثر بهمها تقل له تحارب العدوان ليتك لو تسالم. زينب طبت على حسين تمشي وتعثر بهمها تقل له تحارب العدوان ليتك لو God.
عالديني ويفا وطيبي دوني ودون هذا الدين تودي عدايا الف مرة تحيها ويخليها زينا بطبات على حسين باب خيمتهم وما جيب لي حاجي اسمع قصد خيمة حبيبي اللي ولا جنة ناظر يدمع يسولف لب حاجي زينب وقلب لكن يا حبيبي الحين اخذ اصحابك الطيبي واتعنى الخواتي حسين تجنب باب خيمتهن وسر زينب وشيمها زينب صيحان الفاح العودي إذا أخرني لذيلها اليوم بيدهم جفيد البتار وينادي يا حبيبي اش صار قال لا يا ابن حامي الجار قصدت بصيحت اصحابي وردوا انتم هاشمها زينب طفت على حسين تمشي وتعتار بهمها قلة حارب العدوان بنيتك لو من شاوي المظلوم يا مهم موجبه ومهموم قالوا للحيث اليوم إذا خرنا لك وارمنا أو سلتك وارمها زينب طفت على حسين
الدامي ابو سكينه ودايعكم بخيامه يا هو اليوصل لحدها وفرساني العرب عيدها الى جلزينا بحق جدها وادي كرملا خلي يسيلي ويجيت من دمها زينا بطبت على حسين تمشي وتعتار بدمها قلة حارب العدوان نيتك لو تسالمها يا هاني تعرفوني يا فرساني العرب يا طياف اني الطاهرة امي وابوي الفحل داحي الباب وماني معلم على الذل ولاني بكم يا غيمها زينب طفت على حسين تمشي وتحارب همها تقل لك حارب العدوان ميتك لو تسالمها صلوا على محمد وآل محمد.